شوفوا حبايبي، لحتى اكون صريحة وياكم، اني اليوم كان عندي عمال من الصبح لحد الان، هسه تقريبا تطلع الساعة 2 الظهر، تمام؟ فكل شي ما قدرت اسوي، يعني حتى بس مجرد سويت لهم شاي، باعوا القلاصات والشاي وما اعرف ايش، وسويت لهم كيك، okay. عندي تشريب مال لحم مال بارحة، تمام؟ وعندي تمن همينة، شوفوا، مال بارحة، okay؟ باقي شوية. اللي بصراحة ما راح ألحق أطبخ طبخ جديد وكذا، فاللي راح أسويه شنو؟ راح أحور، راح أسوي حشوة مال برياني وأخلي لها هذه البهارات، okay؟ نومي بصرة وقرنفل وبرياني وهيل، والتمن الأبيض اللي شفتوه بالجدر، بس راح أضيف له بهارات مال تمن هندي، بس أضيف له نسبة كلش بسيطة، okay؟ وخليكم وياي وشوفوا شنو اللي راح يصير. هنا حبيباتي راح أبلش أقلي الشعرية، أقليها لحد ما تاخذ اللون الذهبي وأرجع لكم، okay؟ شوفوا بنات، هنا أخذت هذا اللون الذهبي. هسه اللي راح أسويه شنو؟ آخذ من مي اللحم أخليه فوقاها، تمام بنات؟ حتى تاخذ نكهة اللحم كليته وتتهدر، okay؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هسه انصي عليها شوية تنشف، يلا اخليها. شوفوا بنوتات حبيباتي، هنا أنا خليت البهارات اللي راويت لكم اياها بداية الفيديو، وراح اعوفها على التهدير، خبطتها وراح اعوفها على التهدير. ها بنات، وضفت لها ماجية دجاج وحدة لان انا ما ذكرتها بذاك الفيديو. هنا انا خليت شوية زعفران بس كلش قليل، وخليت كلش قليل بهارات تمن هندي، زين شوية بس تغيير ونكهة. هنا البوتيتا مكعبات شوي تستوي واضيفها فوق التمن. اللي راح اضيفه فوق التمن الشعرية والبوتيتا مو، لا مو finger، العفو، البوتيتا مكعبات فوق التمن، واخبطهم سوا واعوفهم يتهدرون، تمام؟ هنا نسوب اللحم، راح اضيف له شوية كركم، تمام؟ لحتى نصبه بالكاسات او نسوي ثريد. هنا حبيباتي حضرت الزلاطة، تمام؟ وطلعت لبن، وعندي عنبة هم طلعتها. تعالوا اشوفكم شنو سويت. حضرت البسكويت، اريد اسوي trifle، راح اخلي موز وياه، وحضرت الثريد، تمام؟ هنا الكاستر. طبعا انتم المفروض تكون تستمرون وتقلبون بيه، بس اني اريد اكمل لكم الفيديو على السريع، لان انا الفيديو بصراحة ما سويته تفصيلي لكم، لان كلش مستعجلة ووقت ما عندي والله، سامحوني. هذا التمن هذا بهيج شكل صار، تمام؟ وهذا ال soup اللي راح نسوي بيه الثريد. ولهنا كملنا الفيديو، اخلي لكم صورة بالاخير ان شاء الله. سهمنا وسهمكم الف عافية، حبكم كومة كومة، انتظروني بالفيديو القادم، مع السلامة.